مساء الخير يا جدعان. ازيك يا عبد الله؟ الحمد لله. كيفك انت عامل ايه؟ الحمد لله. عامل ايه يا حبيبي؟ انا بخير. شلونك؟ تمام والله. يدوم يا رب. فاضل كام؟ اديني فاضل 2 minutes. 2 minutes وانا لسه ما دخلتش. بقول لك ايه، ايش؟ اقفل هنا وتعالى على الجروب بتاعنا لانه عمر قال لي عاوز يخش معانا. اوكي. يلا سلام. سلام. ايه يا حبيبي سامعني؟ اه تمام. تمام. هما فين؟ مش عارف. انت جوه هو ولا ايه؟ اساسا قافل هو. انا لسه داخل. خلاص يعني. من زمان ما عملناش ستريم. بقالنا فترة. احلى حاجه تعمل ايه؟ تقفل الشات. فاضل دقيقتين. بقول لك ايه، اروح ادخن وارجع. زي زي الكينج كي. ايوه. اه 15 بكيه يا جدعان. رحت ادخن رجعت. كنت انا قاعد على المونك عشان عندي لاج جدا، كان البنج عالي. رجعت لقيت المونك ميت. يا ديني. وعبد الله قاعد بيشتم. ما يغركوش اه. عبد الله كده ومحترم ومش عارف ايه، لا بس وقت الايفنت تسمعوا شتايم ومش عارف ايه. الله يستر بس. تمام. اه. دخلنا دلوقتي على الجيم. فاضل كام كده؟ معلش. دقيقة. مم. ريدي. ريدي يا قلبي. انا مش عارف انا هلاعب مين في الاول جولة كده. والله انا ما شفتش حاجة لسه. تمام. انا قاعد على بتوع اكونت. انا فين؟ انت هتلاعب مين؟ بيتهوفن. بيتهوفن. كلم عمر قول له يخش معانا. مش عارف هو فين. هو فاتي على فكرة بس تقريبا مش عندي على فريند. تمام. كلمه. قلت له خلاص ده. ايه ده؟ يلا انت في الراوند. صاصة. الوريور اللي خارب الدنيا عندنا. الاسبوع الماضي خدنا كلنا ديسكونكت في الاليت بيكي. كنا متأملين خير فيه. السلام عليكم. ازيك يا عمر؟ ازيك يا ريس؟ ازيك يا حبيبي عبد عامل ايه؟ الحمد لله. عمر جالي يا جدعان. اخبارك ايه يا حبي؟ الله؟ بخير. كده اللي ناسيني ما تخشش والله معانا. العظيم أنا نسيت والله. احنا والله لايف يا نسيت. عمر على فكرة.
لايف؟ اه. يبقى انا خارج. لا يا عم لايف ايه يا عم، انا موجود في اي مكان، عيب عليك. حبيبي عمر، اخبارك ايه يا حبي؟ تمام والله. طمني عنك. انا ما كنتش عارف افتح بس كنت مسحول شويه، زي كده كنت رايح مشوار فقلب معايا بقى بالعكس. اه يعني انا بقى لي اسبوع والله العظيم في اسكندريه ما عرفت اطلع من هنا. هو بص، من اول ما خلص رمضان و... اه وما عدناش سهرنا زي اول. والله العظيم يا باشا، انا كان عندي فرح في يوم السبت اللي فات، قلبته بان انا لسه جاي من المستشفى من يومين، هو لسه جاي امبارح بالليل. الف مبروك انا يا لسه حبيبي. طالع امبارح. فرح مين؟ الله يسلمك. انت اتجوزت من فرح. ورانا يا عمر؟ لا انا كده كده يا باشا يعني لسه هتجوز، ايه بس اعتبرني اهو يا متجوز. جدعان، عمر بيعزمكم لايف، بيعزمكم على فرحه. يعني زي ما تقول كده ايه، لما بعوز اتجوز عادي يعني، راح اقضيها مش هتجوز. اه، هتجوز اما بعوز بعدي لي يومين. اه بروح اقضي لي من وارجع. اه. طب خدني معاك يا عمر، ناس لبعض تعالى حبيبي. والله العظيم بص تعال، عشان انا جبت اخر، انا جاي مش قادر، جاي فاصل. ثواني يا جدعان، معايا كود. لا لا من المود بقى. لازم اليت بي كام. لا توها بعد يشوف ما صار له 3 دقايق. يعني شوي في ثلث ساعة نص ساعة واطلع يعني. لا بقى يا عبد الله انت يا جدعان مش قلت كده مره؟ لا حرام. بقول لك ايه، استناني اخلص الراوند التاني. اكيد يا باشا هستناك، عيب عليك انت فاهم. اقتله، مالكش فيه، اقتله. عادي. بتلعب مين يا عبد الله؟ بلعب بستورم. وعايز تستنى سبيرم عشان تيجي تكمل عليا صح؟ بس يا عبد الله، يا سبيرم يا الاكونت ده يا عبد الله، من الاخر بقى عشان ايه ده يا ما عمر؟ نتعبش بعض. بقول لك يا عمر، سمعت انه الجلد وور الاسبوع مش ده اللي وراه تاريخ سوبر جاد وير؟ سوبر اللي جاد هو وور. 26 ولا 24 والله نسيت. ما عبد الله بيقول لي كمان اسبوعين ولا 3 والله مش وقتها، والله العظيم مش وقتها ابدا يعني. هو يا عمر طلع. يا عم والله مصلحة، يعني هو مصلحة في يعني ان انت تبقى الايام ديت بالنسبة لك طالع من العيد ومش وراك حاجة، وفي نفس الوقت هي مش مصلحة لناس كتير. العب يا عبد الله ولا بلاش؟ انا كسبت كده كده. العب الخطار. شايف يا ناصر والله العظيم ما اديتها موجود. لا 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 اوعى تكون مصور. امال ايه، احنا لايف. شايف يا ناصر ينفع كده طيب؟ يعني انا اسيبه، يعني اسيبه طب يكسب. ثواني، انا ما شفتش. ثواني انتوا ابتديتوا؟ خلصت يا باشا ده لا ده والله مبدئي يا باشا. والله لا يا جدعان، لا والله كنت انت عاوز لا. اصور، والله. كنت عاوز اصور. والله غدر بيا. لا والله. لا انا والله. سايبه والله. والله العظيم مجرد ما نطت ضربته. يا يا باشا عمر، انت بتعمل عمر زي الاول، استنى يا ناصر الاتش بي وفي الاخر تضرب انت. انا هحبك يا باشا. والله لا عمر، قسما بالله البني ادم ده مش طبيعي في الغد بجد. لا ده مش ده بيقول لي استنى بس هلعب بستون بس. لا بيغدر يعني بجد. انت مالكش حل يا عبد الله والله. انتوا كده فتحتونا. انا اتفضحت. يا عم اتفضحت انت خنت مش اتفضحت. ايه يا عم، والله انت لعبت ونطيت وربنا انت نطيت. يا عم انا لسه رايح اضرب استجما ونوت لقيتك جاي ورايا. طب انت ماشي لتحت يا عبد الله في براح، ما انا سبتك لقيت الاكونت قاعد يا عبد الله وما رضيتش اضرب، وكنت هضرب فيديكال واطلع كل مهاراتي قلت لا. عمر هات له جولي هنا، علمه على يا حاجه. لهوي، قول لي ان انا نسيت الاكونت. انا كنت سايب الاكونت اوي. بايه؟ كنت سايب الاكونت اوي مع ودخلت وكنت قاعد على باصص على الاكونت التاني. وشايف يا عم عبد الله محظوظ قوي، يعني اكونت معاه راوند واكونت معاه كسكت، يعني اللي هو مش الاثنين في نفس الوقت، لا ده وقت وده وقت. يا ايه الحظ ده. لا عبد الله مروق على نفسه.
اه اللي هو ستورم خلص، وبعدين واحد تاني هنا. وعمال يثبت في الارشر، يقول له استنى استنى وهضربه برضه زي ما ضربني. لا دي بنت دي لازم احترمها. يعني والله يعني ايه قصدك ايه، نقلب بنات يعني؟ مش أنا تقدير عارف، برضه، أنا- مش تقدير. انا قلت لك اختارك عشان واحده، ده عادي يعني. سامعين يا جدعان؟ سامعين؟ عبد الله يخسرنا علشان واحدة. عبد الله ما عندوش مشكلة ابدا يخسرني علشان واحدة. هي بقت كده بقى يا عبد الله. طبعا والله اعملك انمي عشان واحده. ده انا حتى بدافع عنك. طب يا عبد الله، يعني انت دلوقتي لو هتخسرنا عشان خاطر واحده، احنا ممكن ان احنا الاثنين نخسر الواحده ونجيب لك واحده غيرها. بالظبط. عادي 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 عادي، مفيش مشكله. وما تخسرناش. بقول لك يا عمر. يا ريت. لا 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 خليها بعدين، نسيت انه انا لايف دلوقتي. بلاش فضايح بس. يا جدعان الواحد بيتكلم من تحت لسانه. ده مش الطبيعي. ناقص قد ايه يا جدعان؟ ده المخسر تايم. لا اكسب يا عبد الله، سيبك بقى من الواحده بقى يا عبد الله. اخسر يا عبد الله. انا من يعني أنت الغباوة شايف كده يا عبد بتاعتي الله؟ عامل لايف 2K، يعني في شوية لاج شغال عندي على كده. ابعت لي اللينك يا عم. ثواني يا حبي هبعتهولك. بس لايف تو كده شديد قوي على فكره. ايه يا عم كان 360 بايت الاول ولا 248، مش قادرين نشوف اي حاجه خالص. مش قادرين نشوف اسم الاكونت. لا بس بعدين اتعدل لوحده. آه. دلوقتي لا 2K. ممكن. انا كسبان بوينت ولا هي ولا كده مش باين البوينت عندها. ثانية نشوف. هو انت تمام. 860 وهي زيرو، بس هي ممكن تغدر بيك يا باشا. لا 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 تطلع. بعتهولك يا حبي، بعته على الجروب. خلصت. نسيت الدمعة من عيوني ونسيت أصل الوجع والآه وليش فيك حبيتك. انا هدخل مع مين؟ مع صاصة. يجيني صاصة هينفخ. الواد ده بقى كسب ازاي المره اللي فاتت؟ ما المرة اللي فاتت كلنا ديسكونكت. تاني؟ هو والله. كلنا هو خد ديسكونكت هو خد أول لوحده كده من غير ما يلعب أصلا. الواد ده بس بقى بص، النصر هينفخوا وهتشوف. ينفخوا ايه؟ انا هنفخ، انا عامل ستريم على لا، لا، 2K، يعني اللاج لا، لا، شغال لا. عندي. هو كده ما تقلقش، هو مش اللي قاعد عليه حد كويس يعني. تمام لو سمعنا أنت كويس. قصدك ايه؟ بتشتمه؟ اهو بيشتمك يا يا صاصة. عبد الله، يا عبد الله مم. نصر هيكسبوا وهتشوف. نصر بيقول لك انا عامل ستريم 2K. أيوه كريم هو هيكسبه عادي. هيكسبوا عشان الاكونت بس تقيل، مش عشان خاطر حاجه. هو بيعرف يلعب، ده نينجا كمان صح؟ نينجا يا عم يكسب. عيب عليك. شفت بقى يا X2 عبد من الله؟ بدايتها. عبد الله اعرف شفت يا عبد الله؟ اصبر انا بلعب. انا هموت دلوقتي. لا والله يا جدعان الاكونت مساعد جدا، انتوا شايفين الاتاك اهو 45 الا. الاكونت تقيل يا جدعان. آه. الكلام ده الواحد لو بيلعب باكونت 40 كده يحس انه مش شايف حد قدامه. صح. X2 بدايتها على اكونت مونك بشيلد. ايه ده كسبك يا عبد الله؟ ده انا حاسب انت اللي كسبت. لا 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 انا خسرت منه مش لابس تورست. طب يلا بقى نشوف بقى ستريم كده يعمل ايه بقى مع هكسبه برضه ولا لا؟ مش مستاهل. اللي قاعد عليه مين؟ مهدي ولا مين؟ مش عارف بالظبط والله. عمر احضر البلاندر مع ناصر تمام عشان انا مش هبقى موجود. ماشي بس كده كده احنا هنخلص الراوندات بسرعة عشان انا نازل على طول. ماشي. هو الساعة 10؟ الساعة 10. مفيش مشاكل.
في يا عبد الله ناس بتيجي كده وايه منه الكلام ده كله. اه باين سيلفر فاير، لو انتوا عرفتوا تروحوا تاخدوه يبقى تمام. بص كده على الشات يا عمر. شايف؟ انا في الشات. سيبه يكسب والعبه انا. ناصر. خليه يكسب ويقتلك. لا خليه يكسب عشان يبقى فيه فن. انت كده هتكسبها عشان نعمل ريكورد فيديو يعني كويس. مش هتعرف يا عبد الله تكسبه يا عبد الله. لا ما هو كده اسمه ايه ده، انا بتكلم يعني عشان اللايف يبقى فيه فن والكلام ده. ولا ايه رايك؟ رأيي انه عادي يكسبني، انا لك عندي 2K. طب خلاص انا هقول له وقف لعب. لا خليه يلعب عادي. خليه ياخدها وهو يلعب معايا على اساس ان اللايف يبقى فيه شويه لعب فيه فن وكده. ثواني بس. هقول له ويت. اوكي لا يا عبد الله انت العب. خلاص العب. اكس 2 دلوقتي هتطلع الموضوع انت. حاجه رخمه يا جدع، لما تفضل تطحن وتلاقي واحد جاي مديك ضربه خلصت. انا عامل ستريم على 2K ليه؟ على فكره يا ناصر هو 480 كويس جدا. لا مش للدرجه دي. لا 480 كويس ان هو بيبين الاكونتات خلاص، انت مش محتاج اكتر من كده تاني. محتاج 720 دخلت في اول اتش دي ملوش لازمه برضه. هو او 720 يعني مش لازم 2K كتير قوي على ان اصلا مين عنده 2K يا جدعان يعني. احنا مش بنتفرج من الموبايل مثلا، من الكمبيوتر مش هتلاقي. لازم يكون عندك شاشه من اللي هي بتاعت التلفزيون عشان تتفرج على 2K ولا مين اللي بيخبط بقى؟ اكيد ناصر. هو بيضرب باسنانه ده برجله يا جدع. ناصر بيلعب بايديه ورجله. بص الفيزيكال بقى اشتغل بقى يا جدع. لا انا بالفيزيكال انا ما اعرفش اضرب فيزيكال. هو مين اللي ضرب فيزيكال في التاني؟ هو اللي ضرب عبد. انا مش هلعب مع حد جامد، حرام عليك. هو يا باشا انت عايز تستفرد بسول اوف دراجون بصراحه. ما انت بقى عارف ان سنيك هيديك هي واحده كده وواحده كده، تلاقي نفسك ايه؟ لا ده انت بتخم يا ناصر زي كل مره. شايف الفيزيكال بتاعي ما بيطلعش. بيضرب القهوه، بيضرب التكالات. يلا اطلع. ده الولد عمال يضرب ومش جاي. انا بلعبه كده 77 الف لما طلع ريفلكت. بلعبه كده عشان عبد الله عاوز يلعب معاه. يا عم انت مليون و160 هو مليون، انت لسه فرق. اكس 2 لا الواد ده محزون بصراحه. اكس 2 ما ماتش. مات. افتكر يا مهدي كنت بلعبك عادي عشان عبد الله كان عاوزك. اهم حاجه بس ان الراوند بتاعك بقى بسرعه عشان انا نازل. تمام. اوه ماي جاد، خليني افتح الاكونت اللي انا اخد. مش هفتح منه. بحط الاكونت في كوين عبد الله. حاضر ثواني بس. افتح منه. عبد الله انت عاوز تلعب على الفاينل؟ عايز تلعب؟ براحتك.
انا خايف اديك اكس 2 يطلع من عينك. انت عارف الاكونت طب أقول ده لك الاكس 2 حاجة؟ بيطلع كتير. خلاص اقلع ايتمية من اللي هي ما تبقاش اعلى مني برفكشن. انا كده بص ما يا بطلعش جدعان، اكس 2. انتوا الاتنين وتبقى انت اعلى وتطلع فيني. لا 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 لا. انتوا الاثنين العبوا فيزيكالات واللي ايه لا مش فيزيكالات طبعا. بقول لك انت اقلع ايتمية يعني خلي ايتمية تنزل برفكشن بس بسرعة عشان انا ما عنديش وقت. انت كده كده نازل. ما انا عشان كده بقول لك ننجز. خلاص بص، العب بدون استجة بدون حاجة، بس البس توريس والعب بدون استجة بدون حاجة. انا تورست بس هاخد وان هيت. لا لا، العب توريست ليه يا بدون عم؟ استجة ليه مش يا عم؟ هتموت. حتى لو اكس 2 مش هتموت. وبعدين مش للدرجه دي يا عبد الله. وبعدين لو كنت انا فارق بوينت هسيبها لك. تمام. ماشي بس انا ماشي، انا معاك 4 دقايق او كده وخلاص وقف. ما انت التلت ساعة بقى، التلت ساعة بتاعتك بقت اكتر من تلت ساعة. دي بقى لها نص ساعة على حاجة كده. كله مراهن عليك يا عبد الله. لا والله. اراهن عليك انت عشان تكسب. انا قلت لكم يا جدعان البني ادم ده وسخ صدقوني. اقلب توريس ما تنساش. ماشي انا تورست انا تورست. يلا. يا شفت اكس 2 بطلع ما قتلكش. لا مع اكس 2 ممكن تموتني عادي بكل سهولة. لا يا عبد الله صعب يا عبد الله. لا بتقول لو طلعت ضربة عليها هموت يا عمر. اعلى من كده تطلع كريتيكال هو مش يطلع في كريتيكال. عايز اضربك فيريكال من الاخر. انا كل ما اخش فاينل البوينت ما بيطلعش عندي، مش عارف ليه يا جدعان. انت اللي كسبان فرق كتير وعلى فكرة ناقص 3 دقايق و50 ثانية. Alexa set timer for 3 minutes. عيب عليك. انا عارف ربنا لعب عبد الله. عبد الله اقول له فيزيكال. انت محظوظ جدا. خد بالك يا عبد الله، انت عمال تدح دح دح وفي الاخر ما جبتش جيم عشان تبقى عارف. لحد دلوقتي فرق حوالي 80,000. دي كام واحدة يا عبد الله؟ ثواني انت كسبان تايم انت كسبان تايم. جد؟ مش فرق بس مم. فرق كبير؟ مش فرق كبير. هو اللي عداك ب 100 ولا عداك ب 100 عبد الله، وربنا فضل يثبت فيك لحد لما خلاص عبد الله كسب.
كده هو اللي جابني صح؟ جابك ايه يا عبد الله؟ انت 940 وهو 820. شوف عبد الله، ناصر شغل التكتكه ثاني، يبقى هيرجع بقى عشان يحاول يجيبك. انت كسبان تايم ها؟ مفيش وقت. عبد الله انت اللي كسبان تاني يا عبد الله. انت فرق 60 حق 60 ألف ده. بس الوقت اختفى ومفيش غير 30 ثانية. يلا يلا اقتلني. انت كسبت يا عبد الله. ناصر كده بسرعة. خلصت الاليت بكي يا جدعان. شكرا طب ليكم. تمام. بسرعة بسرعة، تعالى تعالى. مش بقول لك ايه، خلاص فاكر. كلم اسمه ايه، يفتح بس اكونت واحد. ماشي. تمام. يلا سلام يا جدعان، سامع عمر هكلمك المركز. يلا سامع عمر هكلمك.